السلام عليكم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا مثيل له في علو شأنه وعظيم سلطانه. ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده وحبيبه ورسوله أرسله من أرجح العرب ميزانًا وأفصحها بيانًا فأوضح الطريقة ونصح الخليقة صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. الحمد لله الذي جمعنا في هذا المسجد الكريم في ليلة مباركة إن شاء الله مع الأحباب والأحبة ومع الشيوخ ومع الأولاد ومع الشباب ومع الفتيات ومع النساء. أمدنا الله عز وجل بمدد حبيبه المصطفى عليه أفضل الصلاة والسلام، ونقول جميعا أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. عليها نحيا وعليها نموت وعليها نلقى الله إن شاء الله. قبل الدخول للتكلم أو للحديث في أي عمل علينا أن نجدد الإيمان والإسلام، وعلينا أن نصلي على سيدنا محمد العدنان الذي اصطفاه الله عز وجل رحمة للعالمين. فالكلام عن النبي صلى الله عليه وسلم لا يمكن لأحد من الناس أن يعرف قدر النبي المصطفى، فهو قدره عند الله عز وجل غال جدا، وهو كنز مخفي لا يدركه أحد إلا القليل، وخاصة الذين أدركوا عظمة النبي صلى الله عليه وسلم هم أصحابه رضي الله تعالى عنهم وخلفاؤه الراشدون رضي الله تعالى عنهم. أما الأئمة والتابعين وتابع التابعين أخذوا ينهلون من هذه المناهل، من هذه العلوم التي وصلتهم من الصحابة الكرام في محبة النبي صلى الله عليه وسلم وفي معرفة قدر النبي صلى الله عليه وسلم. ولذا نقول لأنفسنا جميعا: كل من يدعي في العلم فلسفة عرفت شيئا وغابت عنك أشياء. فيمكن أن نعرف بعض الأشياء، ولكن لا يمكن أن ندرك عظمة هذه الأشياء. هذه مخفية للنبي ومعطاة للنبي فقط صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال البصيري وهو قد عرف بعض الأشياء بعض الأسرار، فقال: وكل من رسول الله ملتمس غرفا من البحر أو رشفا من الديم. هو قال: وكل، أي جزم بفرضية الأمر الواقع أن كل المخلوقات يجب أن تلتمس من بركة النبي صلى الله عليه وسلم، لأنه قال: وكل من رسول الله ملتمس. الكل أي لا شيء يبقى خارج الكل، أي ما سوى الله عز وجل، يعني الخلق الذي خلقه الله عز وجل هم محتاجون للنبي صلى الله عليه وسلم في كل شيء من أمورهم، إما في الدنيا أو في الآخرة. الله أكبر. أيضا شمل الأنبياء عليهم السلام، أي الأنبياء هم أيضا محتاجون للنبي صلى الله عليه وسلم، وهذا في كلام النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث الشريف
آدم ومن دونه تحت لواء يوم القيامة. آدم وكل الأنبياء تحت لواء النبي صلى الله عليه وسلم يوم القيامة، أي أنهم محتاجون لشفاعته هناك، ومحتاجون لمعرفة رحمة الله عز وجل التي رحم بها النبي صلى الله عليه وسلم وجعله رحمة للعالمين. هذا سر الرحمة لم ينكشف بعد. قال ابن عجيبة وهو من كبار علماء الأمة، قال حتى الناس تفهم، قال العلم علمان: علم الأوراق وعلم الأذواق. فعلم الأوراق فهو منشور في كل مكان، علم الأوراق علم الكتب. أما علم الأذواق فهذا ليس لكل شخص يتمكن من علم الأوراق، من علم الأذواق، أي علم الأذواق لبعض الناس. وهنا حادثة حصلت معروف بين الجميع أن ابن تيمية في مجلداته في مجموعته، مجموعة فتاوى ابن تيمية الكبرى، في المجلد 9 والعاشر والحادي عشر، علم السلوك وعلم التصوف، في كتابين، وكل مجلد من 1000 صفحة، يتكلم عن علم التصوف وعلم السلوك. وقال أن أبا يزيد البسطامي يعتقد به أنه كان من كبار الأولياء، والسر السقطي وسليمان الديراني ورابع العدوية كان يعترف بهم على أنهم من السادة الصوفية. فهذا ابن تيمية كان يقول عنهم هكذا لحادثة حصلت، أن أبا يزيد البسطامي رضي الله تعالى عنه، وهو من كبار الأولياء ومن كبار العلماء، كان يقول، كان يناجي ربه: يا ربي افتح لي بابك، أدخلني في جنتك، أدخلني إلى جنتك. وكان يتردد بهذا الدعاء دائما، حتى حصل في قلبه إلهام أن يا أبا يزيد، إذا أردت الوصول إليه فهناك شرط يجب أن تفي بهذا الشرط، وهذا الشرط أن تترك نفسك وتأتي عندي. لا يمكنك أن تأتي مع نفسك، لا ازدواجية هناك بين الخالق وبين النفس. تريد أن تأتي عندي، اترك نفسك وتعال. وهذا ابن تيمية في كتبه يتكلم عن هذه المواضيع، حتى أخذ أكثر من ذلك وأبعد من ذلك. تكلم عن مقام الفناء الذي عندهم مقام الفناء غير مقبول. ابن تيمية تكلم عن مقام الفناء أنه مقبول، وأعذر الذين عندهم هذا المقام عذرهم. فأبو يزيد البسطامي قال: يا ربي كيف الوصول إليك؟ قال: اترك نفسك وتعال. قال: كيف أترك نفسي وماذا أفعل يا ربي؟ قال: يا عبدي اجعل نفسك واجعل حالك، واجعل نفسك واجعل حالك وبدنك مزبلة لعبادي، مزبلة لعبادي، أي تحمل كل الأضداد من عبادي. أي إذا صادفك غضب وأصبحت في نفس غاضبة، عليك أن تتحمل ولا تظهر غضبك على الإطلاق، ولا تقول لشيء لا، كما أن النبي صلى الله عليه وسلم لم يقل في حياته لا يجوز لنا أن نقول لا لأي شيء، ولكن يجب علينا أن نحترس
من الشيطان عندما يدخل في قلوبنا ويوسوس لنا بأن نغضب وأن نحسد وأن نأتي بالمنكرات، أن نأتي بالمنهيات ونترك المأمورات. فالله عز وجل بإلهام لقلب أبو يزيد البسطامي أعلمه بالإلهام عن طريق رؤيا أن يجب عليك أن تترك كل هذه الأشياء، عندها تصبح نفسك نظيفة مزكية لدخول جنتي. أي اترك إرادتك واجعل الإرادة الكلية لربك، لا تجعل لنفسك إرادة. من يجعل لنفسه إرادة فقد أشرك بالشرك الخفي. أخوف ما أخاف على أمتي الشرك الخفي، والشرك الخفي هو إظهار الإرادة، فالإرادة يجب أن تكون لله عز وجل. فالغضب أساس المشاكل. الغضب هو من الشيطان والبسط من الرحمن. فإذا كنت في حال البسط فأنت في رضا الرحمن، وإذا كنت في حالة الغضب فأنت مع الشيطان. الغضب هو شجرة المنهيات، شجرة المنهيات، شجرة المعاصي، شجرة الدنيا الدنيئة. الغضب والحسد والحقد والكراهية وكل هذه الأفعال هي من أساس الغضب، تأتي من الغضب. فإذا غضب الإنسان ظهر الحسد في قلبه وظهرت الكراهية في قلبه. فلذلك الغضب والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس. إن الله عز وجل لا يريد أن تكون غاضبا، أمرنا أن نكون كاظمي الغيظ. الغيظ هو الغضب، فعلينا أن لا نترك مجالا للغضب يتحكم فينا. إذا لم يتحكم الغضب فينا فأنفسنا تتزاكى وتصبح طاهرة وتصبح ذكية، ترى ما لا يرى وتسمع ما لا يسمع، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث: ما زال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه، فإذا أحببت كنت سمعه الذي يسمع به وبصره الذي يبصر به، إلى آخر الحديث. فإذا أردت أن تسمع ما لا يسمع اترك الغضب والمنهيات، إذا أردت أن ترى ما لا يرى اترك المنهيات واترك الغضب. يقولون الناس في هذه الأيام: كيف هذا يقول أن يدعي أنه يرى ما لا يرى، وكيف يدعي أنه يسمع ما لا يسمع؟ إذن من يقول ذلك لا يقبل كلام النبي صلى الله عليه وسلم الصلاة والسلام. فالنبي في الحديث يقول: ما زال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه، فإذا أحببت كنت سمعه الذي يسمع به، أي يسمع ما لا يسمع. فالله عز وجل يعطيه مما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. فذاك الشخص الذي وصفه الله تعالى في القرآن الكريم: ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. هؤلاء الأولياء يرون ما لا يرى ويسمعون ما لا يسمع، فلا يجوز أن ننكر عليهم ونقول هذا الشرك أو هذه بدعة. أنتم لم تروا ماذا يرى هذا الرجل، فهو ترك إرادته لله وترك حبه لله وترك كل شيء في الدنيا، حب الدنيا من أجل الله عز وجل، وجلس قابعا مع نفسه يذكر ربه ليلا ونهارا إدراكا لرحمته سبحانه وتعالى. فالله سبحانه وتعالى هو الرحمن الرحيم، يرحم عباده بإعطائهم من خزائنه، فهو الكريم. فكيف أنت تنكر على ربك أن يجعل ذاك الرجل وليا من أوليائه، وهو يقول في الحديث الشريف: رب أشعث أغبر لو أقسم على الله لا أبره. رب أشعث أغبر لو أقسم على الله لا أبره. ربما هناك رجل لا تحبه الناس، فهو
ليس بنظيف الهيئة، ولكن يرونه الناس بشع، ولكنه هو إذا أقسم على الله طلب شيء من الله عز وجل يعطيه ربه، لأنه ولي من أوليائه مستتر مخفي خافي نفسه. الإمام محمد إسماعيل البخاري صاحب صحيح البخاري، هل يوجد أصدق منه؟ كلا. هل يوجد أصدق منه رجل في عالمه؟ كلا. مع ذلك لا ينكرون عليه مشاهدة النبي صلى الله عليه وسلم الصلاة والسلام. وكيف؟ وهذا شيء لعامة المسلمين، ليس مخصص لمحمد إسماعيل البخاري، مخصص لعامة المسلمين. ربما هنا بعض الأشخاص يرون النبي صلى الله عليه وسلم في الرؤيا. كان الإمام البخاري لا يبوب حديثا إلا أن يستخير النبي صلى الله عليه وسلم في الرؤيا، وكان ينام بالاستخارة لله عز وجل، ويرى النبي في رؤياه، ويسأل النبي صلى الله عليه وسلم عن صحة هذا الحديث أو لا، وكان يبوب الحديث كما يأمره النبي صلى الله عليه وسلم. فهذا الرجل كان يرى النبي، والنبي صلى الله عليه وسلم قال: من رآني في المنام فقد رآني حقا. لا يمكن أن الشيطان يتشبه بالنبي صلى الله عليه وسلم. فكثير من الناس لا يجوز التنكر لهم. إذا قالوا شيء بقية الناس لا تقبل به، فهذا شأن بقية الناس. أما هؤلاء الآحاد من الناس إذا رأوا النبي صلى الله عليه وسلم أعطاهم الله عز وجل قوة ليسألوا النبي صلى الله عليه وسلم عن أي شيء يريدون ويأخذون جوابه، كما حصل مع الحبيب. قرأ في بداية كلامه صلاة الفاتح، وصلاة الفاتح هي معروفة من قد رأى النبي صلى الله عليه وسلم محمد التلمساني الذي علمه النبي صلى الله عليه وسلم صلاة الفاتح، رآه في الرؤيا بعد أن ختم 100,000 مرة دلائل الخيرات. قرأ دلائل الخيرات 100,000 مرة في صلاة على النبي صلى الله عليه وسلم. فرأى في الرؤيا النبي صلى الله عليه وسلم يقول: يا محمد، احفظ عني هذه الصلاة، صلاة الفاتح، تعادل 800,000 مرة من قراءة دلائل الخيرات. الله أكبر. لأن فيها أسرار لا يمكن معرفة الأسرار التي فيها. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق، أي يفتح كل شيء مغلق، يفتح الخزائن المغلقة لأمته إلى آخر الصلاة. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، حق قدره ومقداره العظيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. قال له: اقرأها واحفظها عني كأنك قرأت 800,000 مرة دلائل الخيرات. الله الله. مرة واحدة تعادل 800,000 مرة. يعني لو بقي 100 سنة يقرأها ليلا ونهارا لدلائل الخيرات لا يمكن أن يختم 800,000 مرة. فإذا كنا هنا في هذا المجلس الطيب الملائكة موجودون، هل يمكن نكران ذلك؟ هل يمكن أن نقول كلا لا يوجد ملائكة هنا؟ من يرى يرى، ومن لا يرى فهو أعمى، في هذه الدنيا أعمى وفي الآخرة أعمى. هل يمكن أن نقول لا يوجد ملائكة؟ وقال النبي صلى الله عليه وسلم عن ربه: أنا جليس من ذكرني، أنا جالس مع الذي يذكرني، أي أنا موجود، أي رحمتي تنزل على هؤلاء الأشخاص الذين يذكرون الله عز وجل.
وهذه الجلسة هي ذكر لله عز وجل. فإذا كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: لله ملائكة يطوفون في الطرقات يلتمسون مجالس الذكر، فإذا وجدوا أناس يذكرون الله جلسوا معهم يذكرون معهم. وقال في حديث آخر عن ملائكة عن حلق الذكر: إذا مررتم بحلق الذكر فارتعوا، إذا مررتم برياض الجنة فارتعوا. قالوا: يا رسول الله وما رياض الجنة؟ قال: حلق الذكر. أي جماعة مثل هذه الجماعة أو مثل هذا المجلس هنا جنة، إذا مررتم برياض الجنة، أي هذه أصبحت بقعة من الجنان في هذه اللحظات إلى يوم القيامة. الملائكة إلى يوم القيامة تبقى بأمر من الله عز وجل فوق هذا المجلس. هذا ليس هنا ينتهي، نحن نخرج بعد ساعة أو نصف ساعة، إنما المجلس يبقى والملائكة تذكر الله، وذكرهم يكتب لكل شخص موجود في هذا المجلس، ليس مخصص لنا فقط. هذا عموم المساجد أو عموم حلق الذكر. من تريد أفضل من ربك أن يكون معك في كل لحظة، تريد أن يكون ربك معك وهو يقول لك: يا عبدي أنا معك، أنا جليس من ذكرني، اذكرني أذكرك، اذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون، اذكروني أذكركم. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم، أي إذا ذكرت قائما أو قاعدا أو نائما، ويتفكرون في خلق السماوات والأرض. يفتح عليك ربك لتتفكر في خلق السماوات، في عظمته، يفتح لك مقام العظمة فتدخل إلى هذا المقام وترى أشياء لا يمكن أن تصفها في حياتك ولا يمكن أن تصفها في هذه الدنيا، فهذه مخصصة للقلوب وليس للألسن. فيذوب اللسان عند رؤية هذه المقامات الذي ذكرها في القرآن الكريم، ويتفكرون بعد الذكر، يتفكرون أو يجلسون يتفكرون ويصوبون قلوبهم وأجسامهم وعقولهم إلى الله عز وجل، يذكرون الله فيقول لهم: ويتفكرون في خلق السماوات والأرض، أي يدخلهم في بحر العظمة، في بحر الخالق، أي يتجلى عليهم بهذه الأنوار. ففي هذه الأنوار يدركون حقائق لم تدركها أبدا قبلهم أناس. كثير من الأناس لا يدركون هذه الأشياء، بعض منهم يدركون هذه الأشياء لأنهم فتح عليهم بسبب الذكر. وهنا أضرب مثلا في ابن تيمية. أنا أذكر ابن تيمية مخصص من كتبهم حتى يعلموا أن هذه الأشياء كتبوها هم أصحابنا الذين يعتقدون بأشياء أخرى إسلامية على حسب رأيهم. فنقول من كتبهم، من كتب ابن تيمية كان يقول: لا تنكروا على الأولياء، لا اعذروهم، لأنكم لم تفهموا ما يريدون أن يشرحوا لكم. هم على أدرى، على دراية أكثر، لأنهم هم يسمعون ما لا يسمع ويرون ما لا يرى. هذا الهاتف يسمع ويرى، يسمع ويرى. فكيف بإنسان ألبسه الله عز وجل بصفة الحديث الذي ذكرناه أولا: ما زال عبدي يتقرب إلي بالنوافل. فكيف ربنا لا يستطيع أن يجعل عبدا من عباده يرى ويسمع؟ فإذا هذا الهاتف النقال يسمع ويرى، وإذا ذهبت إلى مكة يعرف أنك في مكة، وإذا ذهبت إلى الصين يعرف أنك في الصين، وأنت تقول لا. إذا أراد الله شيئا قال كن فيكون. فلا تنكر على أولياء الله، واعذرهم. إذا لم تفهم اسألهم،
فهذه هي وصية النبي صلى الله عليه وسلم، أن تسألوا إذا كنتم لا تعلمون فاسألوا أهل الذكر. الله قال فاذكروا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون، فليسألوا. نرجو الله عز وجل أن يجمعنا مع حبيبه المصطفى عليه أفضل الصلاة والسلام آمين. في الدنيا وفي الآخرة. آمين يا رب. وأن يعلمنا من علوم النبي المصطفى عليه السلام، حيث قال عندما جاء جبريل عليه يقول له يا محمد اقرأ كاف، قال علمت. قل ها، قال علمت. كاف هي عين صاد، قال علمت. قال يا، قال علمت. قال عين، قال علمت. قال صاد، قال علمت. كيف؟ قال وكيف علمت ولم أعلم؟ أي النبي صلى الله عليه وسلم علم معنى هذه الحروف قبل أن يعرفها جبريل عليه السلام. وهذه لها معاني كثيرة إن شاء الله نبحثها في غدا إن شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يا مولانا، وفوق كل ذي علم عليم، نحن لا ندعي بالعلم، ندعي لا بشيء إلا بمحبة النبي صلى الله عليه وسلم. نحن نرجو الله عز وجل أن يجعلنا على أعتاب النبي صلى الله عليه وسلم جميعا. آمين. هذا ما نطلبه، هذا ما نسأله، هذا ما نريده. يا ربي أنت أعلم بأحوالنا، أنت أعلم بقلوبنا، اجعل محبة النبي تستولي على قلوبنا، اجعل محبة النبي في كل لحظة من حياتنا. هذا هو طلبنا، وهذا يجب أن يكون طلب الشباب وطلب الكبار وطلب المسنين وطلب الفتيات والشباب، محبة النبي صلى الله عليه وسلم، لأن محبة النبي هي التي سيشفع لك النبي صلى الله عليه وسلم بسببها. يحشر المرء مع من أحب. الله أكبر. نرجو أن نكون مع الحبيب، لأننا نريد يا ربنا أن تجعل في قلوبنا محبة النبي صلى الله عليه وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نرجو الله عز وجل أن يغفر لنا وأن نجدد الإيمان سوية، ويكون شاهدنا الله عز وجل والنبي صلى الله عليه وسلم. نرفع أيدينا والجميع نقول semua ikut Syekh untuk memperbaharukan iman kita. Jadi angkat tangan untuk ikut Syekh. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله يد الله فوق أيديهم فمن نكث فإنما ينكث على نفسه ومن أوفى بما عاهد عليه الله فسيؤتيه أجرا عظيما. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم رسولا ونبيا وبالقرآن كتابا والله على ما نقول وكيل. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم. هذه تجديد البيعة مع النبي صلى الله عليه وسلم، نرجو أن يقبلها منا إن شاء الله. Itulah yang kita sedang buatkan baru lepas buat tadi adalah memperbaharui janji dengan baginda Nabi Muhammad SAW, meridha Allah sebagai Tuhan dan Islam sebagai agama kita dan Nabi Muhammad sebagai pesuruh dan hamba-Nya. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Jazakallah khairan pada Ustaz Nizam. Saya nak minta satulah pada Syekh, minta Syekh Zainal Hasri cakap dekat Syekh lah. Saya cakap lagi Syekh tak apa nak faham. Nak minta ijazahkan selawat Fatih kepada kita semua. Minta Syekh Zainal Hasri minta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كما أجازني سيدي ومولاي شيخي شيخ محمد ناظم الحقاني، أجيزكم بقراءة صلاة الفاتح على النبي صلى الله عليه وسلم إن شاء الله 100 مرة يوميا. والله على ما نقول وكيل. Syekh menijazahkan kepada kita selawat Fatih supaya dibacakan 100 kali pada sehari seperti mana telah diijazahkan oleh gurunya Syekh Ahmad Nazim. Maka kita semua kalau boleh sebut qabilna. Terima kasih, jazakallah khairan katsira. Malam ni kita bawa balik itu benda yang cukup besar tuan-tuan, tak rugi tuan-tuan. Jadi lepas ni insya-Allah kita akan bersama-sama lagi dengan Syekh dan juga majlis-majlis kita yang lain. Dan 26 hari bulan 16 hari bulan di Perwaja kedatangan Habib Abdullah, saya lupa nama penuh, di Perwaja pada 16 hari bulan ni semua dijemput insya-Allah. Jadi untuk khususnya saya jemput semua kita bangun untuk kita berqasidah sama-sama insya-Allah. Semua kita bangun, kita berqasidah sama-sama insya-Allah. Silakan. على أشرف العالمين سيدنا محمد الصلاة والسلام على أفضل العالمين سيدنا محمد الصلوات والسلام على أكمل العالمين سيدنا محمد الصلوات والسلام عليه يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك الله يا نبي سلام عليك يا سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك أشرق الكون بهاجا بوجود المصطفى أحمد ولأهل الكون أنس وسرور قد تجاد الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات يا المساني فهزار اليمن غرا واستضيئوا بجمالي فقفي الحسن تفارق الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك ولنا البشرى بسعد مستمر ليس ينفد حيث أوتينا عطاء جمع الفقر المؤبد الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك فلربي كل حمد جل أن يحصر
Rabbi faghfir li dhunubi ya Allah bi barakatil hadi Muhammad ya Allah. Rabbi faghfir li dhunubi ya Allah bi barakatil hadi Muhammad ya Allah. Ya azim al-man ya Rabb ya Allah shamlana bil Mustafa jama' ya Allah. Rabbi faghfir li dhunubi ya Allah bi barakatil hadi Muhammad ya Allah. Wa bihi fanzur ilaina ya Allah wa'tina bihi kull matma' ya Allah. Rabbi faghfir li dhunubi ya Allah bi barakatil hadi Muhammad ya Allah. Waqfina kullal balaya ya Allah warfa'il afati warfa' ya Allah. Rabbi faghfir li dhunubi ya Allah bi barakatil hadi Muhammad ya Allah. Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illallah la ilaha illallah. Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illallah la ilaha illallah. Kami tentera pemuji Nabi, kami tentera pembela Nabi, kami tentera pembela Nabi. Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illallah la ilaha illallah. Kami tentera tak takut mati, kami tentera ajaran Nabi, kami tentera ajaran Nabi. Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illallah la ilaha illallah. Kami tentera yang siap mati, kami tentera penyejuk hati, kami tentera penyejuk hati. Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illallah la ilaha illallah. Ya Allah Tuhan yang maha tinggi, jadikan kami tentera mati, jadikan kami tentera mati. Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illallah la ilaha illallah. Siapkan diri untuk kembali, siapkan diri sepanjang hari, siapkan diri sepanjang hari. Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illallah la ilaha illallah. Ya Allah Tuhan yang maha mulia, ya Allah Tuhan sucikan jiwa, ya Allah Tuhan sucikan jiwa. Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illallah la ilaha illallah. Hidupkan cinta di dalam qalbi, matikan kami cintakan Nabi, matikan kami cintakan Nabi. Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illallah la ilaha illallah. Kami tentera pemuji Nabi, kami tentera pembela Nabi, kami
لنا بالله